كومونديتها البارح وصلتني اليوم. اجيو تشوفوا معايا شنو هي. باقة تمازيرت من تعاونية كروم الفلاحية اللي فيها كيلو ديال العسل ديال الدغموس، كيلو ديال العسل ديال الخروب، كيلو ديال العسل ديال السدر، كيلو ديال املود اللوز اللي مصاوب بالارغان، وربعه ديال الارغان. كيجيوك معاها الهدايا اللي هما نص كيلو ديال الشهد، الزعفران الحر ديال تاليوين، واوراق المورينغا. شوفوا ليا هاد الاملو شحال خاطر وشبعان لوز العسل، والقوام ديالو على حسب النوع ديال كل واحد. وهذه زيت الارغان، الشهد والزعفران الحر. ما بقى لينا غير نديرو شي براد ديال اتاي وندوقوا هاد الخير. يا سلام، المذاق كاين والجودة حتى هي.